السلام عليكم اخواتي، تحياتي للجميع، حياكم الله منورين. اليوم معكم vlog جديد. اليوم نحن بالمدينة انا واخوي نزار. يا شباب شوفوا لي الديناصور هذا، الديناصور عم بيسلم على السكوتر. شباب فرجيها فرجيها، هذا الديناصور العملاق شباب، الديناصور العملاق يا شباب. طبعا هون الشارع مسكر، الشارع مسكر لانه هلا عم بيسووا عطلة صيفية، بدهم يسووا هون كلهم خيم، عم ينصبوا خيم وهيك شغلات. اخواتي شوفوا لي هالحجر هدول، شوفوا لي الحجر هدول، كل حجرة فرجيهم، قرب عليهم وفرجيهم لانه اذا بعد ما بيبين بجوز. هدول مشان ما حدا سيارات يدخلوا يضربوا، عرفتوا؟ حاسبين حساب كل شيء. طبعا اخواتي هلا لسه حاليا عم بيجهزوا، لسه عم بيجهزوهم. شوفوا عم بينصبوا الخيم كمان. هلا رح نروح لقدام كمان عم بينصبوا خيم، في خيم ناصبينه، فخلينا نشوف مع بعض. 300 واحدة هدية لأطفال، تفضلوا تعالوا العبوا. شو عم تسوي؟ عم صور مشان الأولاد، عم بعمل لهم دعاية مشان يجوا يلعبوا. طبعا هون في مسرح كمان أصدقائي، لسه عم بجهزوهم. شوفوا بدي أقرب الكاميرا، شايفين المسرح؟ إن شاء الله عندي حفلة هون بدي أجي أغني لهم، عرفت؟ بدي أغني لهم 5 صبايا حتى العين. إي والله لا لا حلو، لسه في بدهم تجهيزات، لسه مو خالصين. شوف لسه عم بجهزوا كل شيء، لسه مو خالصين، تقريبا بده اسبوع هيك شيء. طيب اخواتي مثل ما شايفين هلا عاملين هون مسرح، هون راح يصير في احتفال كبير، ومثل ما شلون شايفين يعني ان شاء الله نجي بيوم الافتتاح، يعني يوم اللي بيكون في حفلة، في مطربه مشهورة راح تجي على كاسل. ان شاء الله نحسن نجي نصور ان شاء الله. لسه عم بيشتغلوا فيه، ما بعرف حمودة يمكن يفتحوا بكره. هلا هذا الستافه، الستافه هدول حجر، هدول الحجر بيحطوهم على راس الشارع مشان لا سمح الله حدا بده يقتحم هالمنطقة، يعني انه يدخل بالسيارة ما يحسن يدخل، يضرب بالحاجز هدول شو اسمه مشان يرجعوا الرجوع محمل ينصدم، لانه بالمانيا صار في كذا احيانا يصير في احتفالات فيدخل بالسيارة، فهذا الشيء يأذي العالم، عرفتوا لهيك يكون في زحمة هون كمان عشان العالم ما تتضر. شوفوا اصدقائي بالمانيا يطولوا بنص الشارع 300 وحده هديه. هذا حموده. خايف خايف والله خايف انا. وين رايح هيك حموده؟ بس نصور هون كمان. ايش في هون؟ هون في هيك مثل العاب الاولاد هون كمان، شوف الساحة حلوة حلوة. في هون كمان سيارات وهيك شغلات. طبعا هيك منظره هليكوبتر يا اصدقائي، هليكوبتر. تعرفوا شو؟ بخاف اركب انا. عشان هيك مالي مصلحة. بتخاف تركب؟ اي والله بخاف اركب، عشان هيك ما بجي على الحديقة هون، مالي مصلحة والله. طبعا عم جربوها هون، عم شغلوها. شو هاي بلاش يا اصدقائي، ما بياخذ من حدا مصاري، بس اليوم. صورته. اوه حموده شو هي هيك؟ علينا بالاصدقاء. هلا هلا. شو حموده ايش عم تعمل هون؟ اخوي هون انا واقف مشان عامل حاجز هون، مشان ما يمروا السيارات؟ مشان ما يمروا سيارات، خلص عامل اعتصام. طبعا اصدقائي هون مسكرين الطريق. ايش هو الكلب عم يدور لحاله؟ كلب ولا كلب؟ وعند صاحبك، ليك صاحبك. هون الشارع كله مسكر، هون الشارع كله مسكر، ممنوع يدخلوا السيارات، وتحت كمان عاملين الحجر وما حجر هذول. ما بعرف اذا ايه. شنو؟ هدول كلهم هدول الحمر كمان كل يعني قاطعين ما بصير يعني ولا سيارة بتعبر. هدول الحجر هدول بيعملوها ثقيل مشان السيارة تنصدم فيه ما يحسن يمرق، عرفتوا؟ مشان مصالحين يشتغلوا شوي. كله مسكر، الشارع هون كله مسكر، يعني ان شاء الله ما بعرف بكره بعد بكره ايمتى بده يعملوا افتتاح هون، بتشوفوا هون العالم مليانة طبعا. ايه مشان مصالحين يشتغلوا، عرفتوا؟ لأن من زمان ما عم يشتغلوا مصلحين. طب هون عم يحمل بدي يوديها لفوق. اي والله عم يشتغلوا خيي، عم يشتغلوا. هو هيك بده يأمنوا فوق سكروها إيه. النظامي بعدين. خلي يحط هديك ويجي ياخذ هي على السريع ابني، على السريع، على السريع، سرعة 100. طب هون الشوارع جنبه طبعا كمان عم بيعملوا كل هيك. الكراسي الحلوة هي. صور لي هاي. حلوة، الوان حلوة. كرسي اطفال بتحسها. لازم تجيب نياد معك. كرسي اطفال هدول عمو. بيقعد هون ما بيقوم. عم شوفوا حتى الشوارع اللي جنبه كمان كله. ليكو الشوارع اذا بتشوفوها. قدمت قدمت حموده. هلا مو بالكاميرا. الكاميرا حاجته، شوف بيطلع لاخر دنيا. ها. في كمان شو اسمه شوادر. طبعا كل الشوارع عم بزبطوها، كنت بدي يفوتوا على الزاوية ما في شريط ممنوع. هون شوادر اصدقائي كمان فوق. حلو حلو عم بزبطوها. خلي العالم تكيف هاي السنة. والله ملينا من شغل 24 ساعة يشتغلوا. والله دايما بشغل ما عم ندور ولا شيء. خلينا نطلع نكيف شوي. شغل شو بده يعطينا؟ هون محل مشروب، عشاق المشروبين. منو هذا عامل فاشل؟ على اساس قلت له يجيب الحجر لفوق. شوف ماله هون، صافي بنص الطريق. اعطيه مخالفة حمودة، اعطيه مخالفة. لك قلعه من شغل. ستافي ورايح هذا. والله قلعه من شغل. شو هاد؟ يجيب الحجر من تحت هيك بيسوي؟ شو بعرفني؟ هيك بدي امن فيه ما بصير. ليكو شوف. شوف عم بيلعب التليفون، ايش هو عم بيعمل؟ شافنا عم نصور اجى شوف. يعني شو عامل يعني صار عم تدفع مصاري عليه وما بصير يعني ما بصير. المنيك قدام الكاميرا عم يعمل حاله شغيل، بس قدام الكاميرا ورا الكاميرا كسلان. شوف عم بيركب على السريع كمان. شوف كنا تحت لبين ما شفنا المشروع تحت اجى لهون. شوف يا حلا ايش اسوي بس قلي عمال إيش أسوي فاشلين يا اخي، بس بالعمال؟ بيطلبوا مصاري على الفاضي. اخواتي مثل ما انكم شايفين وراي بكره راح يبلش، بكره يوم الاحد بتاريخ 25/6 راح يبلش. يعني يكون بس حموده في فوق 23/6 وهون هذا 24. يعني فرايتك هذا من امبارح بلشوا سكروا الشارع. يعني ايمتى بتخلصها؟ يمكن مكتوب تحت مونتاك ليكو. هي هالاسبوع يعني هي إيه. هالاسبوع ما فيهم يسكروا الشارع كله، عرفت؟ هي هل في يعني احتفال صيفي وخلص. ايه عرفتوا؟ اخواتي هلا صار معي شيء احكي لكم اياه على السريع. كنت قاعد هونيك، ما بعرف اذا شفتوا، قعدت هونيك على الكرسي. كنت انا فوق عم بصور. ايوه، فشو صار؟ اجى واحد الماني قال لي Entschuldigung، قلت له bitte schön. قال لي انت المسؤول لهون؟ قلت له لا. قال لي عم بدور على صالة عرس هون. قلت له ايه. عم بدي اروح على العرس. قلت له ايه. عم بدي اروح على فلان مطرح. قلت له طلعت هيك، ما سألت حدا الا انا. انت مسؤول أساس أنا مشان هيك؟ مرشد سياحي هون. مسؤول انت يا اخي. انا طريق البيت ما بعرفه، عم يسألني على الكاميرا عم بروح على البيت. شوف بعدنا كاميرا كمان وقف خلص، قلعوا خيو قلعوا. اعطيك هون ديجو. شو هاد؟ والله لسه ما وقفنا هون عم نتفرج، لسه هون قام راح وقف. طيب يعني ليكون ال Pause تبعه، لا شو ليكون ال Pause الزلمه تبعه؟ الاستراحه تبعه يعني مو بهدلان، ما بصير يصف سيارته قدام الطريق بنص الشارع مشان ايوه. هيك. طبعا اصدقائي شوفوا سيارات من فوق بينزلوا لتحت مسكر، عم بلفوا هيك لفه، وهون كمان بلفوا من هاي اللفه، كلهم بيطلعوا من نفس الطريق اللي فوق على الفاضي يعني، بينزلوا بروحوا بنزين ومازوت. لانه الشارع اصلا لازم كانوا يسكروا الشارع من الاول، مو يسكروا، يسووا حطوا تحويل. لافته، عرفت؟ حطوا لافته ما حدا ينزل، الطريق مسكر. إيه، رح شوف بيجي من هاي الجهه كمان لازم يطلع من فوق، كلهم على الفاضي بينزلوا بيطلعوا. طبعا اصدقائي هاي الباص تبع السياحيين كلهم جاي مشان الحديقه، عرفتوا؟ بيراقبوا الجو وبيجوا. زيارة يا أخي، زيارة. فضلوا أنتم كمان اللي مالوا بألمانيا، فضلوا خي زيارة على ألمانيا. أصدقائي هلا بنكون وصلنا لآخر الفيديو. بتمنى منكم تشتركوا بالقناة وتحطوا لنا like وتعليق حلو. شكرا لكم أخواتي. Bye.